السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعين قناة الاخت سميرة، غير خير الله يعطينا ويعطيكم الخير. واحد الخير من نوع واحد الخير اللي كنا لها، وكل الكبير والصغير، الفقير والغني، الملك والرئيس، كنا لها. عنكونوا في ذاك المقام ان شاء الله باذن الله، وعنترفدوا في هذا المحمل هذا. حيدي بنتي، بنتي هبطي. عنترفدوا فيها. هذا هو المحمل وهذا هو الغسل. هذا كنغسلوا فيه الميتار، ما عندوش رجلين، ما نمشيو تما عاد يركبوا لي رجلين. الاخوان ديالي، كنت في تيت فرح بني زروان، في الجامع اللي صبنا فيه الطواليطات وعملنا فيه السقايه. دخلت لقيت هذا فيه المسامر بحال هذا قديم. المغسل هذا مرفع. المرفع ديال الموتى. ديال الموتى. هذا لا يحصى ولا يعد شحال ديال الموتى نقل المدينه. الله اكبر. هذا عيط لبقت وانا هنا كتهرسها واحد البلاصه. ياك، وريني نشوف. البلاصة هذه راني راه مذوبل عندي. لا لا لا، بحال كنت لك الميت. هذا. صافي، عندك رجلك تحطها في البيره في شوف البلاصة هذه. واحد النهار كطاحنا في سميتو. وهذا دابا ولدي. راه مذوبل. لا لا، مكرفس هذا. هذا طيح لك الموتى هذا. واحد النهار كنقول لا يا الاخوان ديالي، شوفوا واحد الحاجه، هذا لا هو اكبر هذا. انا مذوبل عندي، انا راه متهرس. لا لا، واش لا دير لي هاد الطلاقيه، هاد المسمار هذا هو الميت يتهز في هذا. ما عندناش بالبديل. الله الله، لا مكرفس والمسامر فيه الميت، كان الميت يتحط فوق هذا المسمار. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. الله يجازيكم بخير، احسنتوا بهذا الموتى كنا لها. الله اكبر. ما بغيناش شي محسن يساهم معنا المسائل ديال. يعني خاسر وفيه المسامر، ما صالحش، لا ما صالحش باش يهزوا فيه الموتى. بتسول شحال من عام، قالوا لي ليه 80 سنه. اضطريت ان شاء الله فاش جيت، راه واحد الاخوان جزاهم الله خيرا، والفقيه تا هو راه عايدين الفاتحة دابا، صيبنا هذا. كنتفاجئوا الشريف جا باش يديو هذا المغسل، كانوا في الطريق، عيطنا عليهم غيديو. طلب حتى هو، قال الجامع ديالو ما فيش. الاخ ديالي هضر مع الاخوان، خلي يطلع باش الصوت، ما عندناش ميكرو. الله يجازيكم بخير الاخوان المحسنين، يعني دوار بجيريه محتاج يعني بحال هذا. المغسل. بحال المغسل هذا، الله يجازيكم بخير. يعني الدوار فيه الساكنة كبيرة ومحتاج يعني هذا المغسل هذا. الله يجازيكم بخير، الله يثبت لكم العمل. نطلب الله سبحانه وتعالى مع هاد الناس واحد الفاتحة الفقيه، الله يسهل. الناس هادو اللي قاموا بهذا العمل، اللهم يا رب اجعل عملهم خالصا لوجهك الكريم. آمين. اللهم يا رب ثبت عملهم واجعله خالصا لوجهك الكريم. اللهم يا رب اجعل عملهم هذا ارفع لهم به الدرجات وارمح لهم به السيئات واجعله لهم قنطرة إلى الجنة. اللهم يا رب يسر أمورهم وافتح أبوابهم للخير. اللهم يا ربي أعطيهم ما في نيتهم وبلغ مقصودهم واجعلهم يا رب دائما وأبدا مفتاحا للخير ومغلاقا للشر. اللهم يا رب اجعلهم ديما، يا رب اجعل هاد الناس هذو اللي كيقوموا بهذا العمل الخيري، اجعلهم دائما وابدا مفتاحا للخير. اللهم يا ربي يسر امورهم. اللهم يا رب احفظهم لاولادهم واحفظ اولادهم لهم يا رب العالمين. كل ما يقول امين، كل ما يشوفهم او اي واحد بغى يدير بحال هذا العمل الفقيه، ما عليه الا الرقم يلقاه في القناة باذن الله. وهذه السيدة مسكينه اللي حتى هي كدير لها الخير هذا، نطلب الله سبحانه وتعالى امين. ويشافيها ويعافيها ويشافي الحاج ويحفظ ربي الاولاد ديالها. ويجعل البركة فيها وفي صحتها وفي عملها ان شاء الله، وفي المحسنين جميعا. ان شاء الله. كيقوموا بالعمل الخيري. ان شاء الله. الامور ديالهم، الله يجعل العمل ديالهم خالصا. كما قال الفقيه، راه الاخوان ديالي اللي بغى يصيب بحال هذا، النمرة الفقيه تكون عندنا، واللي بغى يسال الا علينا حنا راه عندنا transport. السيدة كدي فابور، الله يجازيه بخير، كما كتعدي شي سخره في فاس كيدي هذه للجامع اللي حنا صيبنا فيه، اي جامع صيبنا فيه. مسكين قال لك انا ما عليا نوصل فابور بحال هذا. انا الفكرة جاتني ملي شفت هذاك بحال هذا خاسر في ذاك الجبل في ذاك الجامع، والاخوان ديالي تواصلوا معايا اكثر من اربعة الناس، قال لي حنا عطيتينا فكرة كبيره. بدينا كنقلبوا في العروبية واش بصح عندهم هادو خاسرين ام لا. منهم اربعة الناس راه مشاو لشي دواور وصيبوهم ووصلوهم. هذه هو الهدف من القناه. انا القناة كنطلبكم ديروا j'aime و partage باش تطلع. الا كانت قناة صغيرة وبدا فيها العمل الصالح وبدا فيها حفرنا فيها البيار، عملنا فيها صليح المساجد، ودابا الحمد لله والشكر لله باللي عملنا هذا حتى هو. علاش جا؟ ها هما ناس خداو فكرة مشاو كيقلبوا في الدوار باش حتى هما يصايبوا بحال هاد المرافع. نطلبوا الله تبارك وتعالى يكون صدقه جارية لنا ولكم، ولا حتى السيد عيد جزاه الله خيرا، ولا الفقيه دار الدعاء الله يسهل عليه، ولا الناس اللي صايبوه معايا الله يسهل عليهم، الله يرحم لهم الوالدين، الله يجازيهم بخير الجامعين. نطلبوا الله تبارك وتعالى عواشر مباركه. ما تنساوش نجيو نبارطاج. جزاكم الله عنا كل خير. المهم توكلوا على الله الاخوان ديالي، هزوا الفقيه. شنو بغيتي توصل لهاد الناس بالضبط؟ الناس هادو الله يجازيهم بخير، الله يثبت العمل ديالهم. اللي بغيت نوصل لهم واحد الرسالة هو انهم يعطونا بحال هذا. بغيتو مغسل بحال هذا، بحال هادو اللي عطاونا هاد الناس هادو، يعطيونا حتى حنايا، الله يجازيهم بخير ان شاء الله. الاخ ديالي ان شاء الله، ان شاء الله الله يجعل هذا العمل هذا ان شاء الله الطريق للجنة. واخا الفقيه، انا عليا بالرسالة وغنحطوا لك في القناة وغنصيفطوا لي صيبوا هذا ان شاء الله بحول ان شاء الله. دابا راه الطلب الرابع، سبحان الله. الله سبحانه وتعالى ربي يسر الامور يا ربي يا رب. حنا يفكرونا في هذا ان شاء الله، ان شاء الله الاخ ديالي ان شاء الله. سيف هزوا الله يعاونكم. دابا راه هذا المحمل هذا كما تشوفوا الاخوان ديالي عايب نواحي التاونات تيت فراح بين الزروال الجامع البلالاط اللي صايبنا فيه الطواليطات ودرنا فيه السقاية والعين. مشي تما الاخوان ثاني عصوروه ليا وصيفطوه ليا باش يكون الاخلاص في العمل هكا. الله يسهل عليكم الاخوان ديالي. ربطوه ليا مزيان الاخوان، ربطوا داكشي مزيان. الله يسهل عليكم. الفقيه تولي العمل الصالح، الله يعاونك الفقيه. هانيك عيد عين معاهم، عيد عين معاهم. هذا راه انا غادا به فرحانة، عرفتي شحال فرحانة دابا انه الاخر كله مسامر. هذا هو الخير، الصدقة الجارية. واخا يضرب على 10 سنين راه مزيان. الله اكبر. شوية بشوية كان عيتكركب، كان مسكين عيطيح شوية. الله يعاونكم، الله يعاونكم، الله يعاونكم، الله يعاونكم. دابا ان شاء الله يديكم على خير والله يصدق لكم العمل. تتوما واللي صيبوا ولا اللي داروا، الله هنيئا لكم. قول هذوك الناس امول طوموبيل، قول لي، قول الفقيه ديال هذاك الجامع ومومو والسي عبد الله والسي علي، قول لهم الدعاء الناس والدعاء لينا، ودعوا معايا انا هكا، دعوا معانا حنا كنديروا هادشي من اجل الدعاء. هذا هات شوف زيدوا حتى لهنا باش يبرش رجليه يدخلوا تما ما يطيحش. عندك الشبكة صافي، ها صافي. بتحطوا ثاني تما، ديروا واحد الفيديو صغير. علي دير الفيديو بتبغوا تحطوه. غتوصلوا بكري ان شاء الله باذن الله، باقي الوقت. لا مازالش مع الناس اللي جينا شازو. الله اكبر، لا اله الا الله. تما جيتوا للعزاب. هذاك الشيء اش قال لي انا؟ قلت لي دبر الطوموبيل، قال لك شي ناس مشاو يعزيو غادي يجيو عندك. والله يجازيك اسيدي بخير، هنيئا لك. والله الا عندك اجر في هذا المشي هذا، كنا غنترفدوا فيه. اي والله يديكم على خير. ها جيتوا ديتوا الاجر وغاديين بالاجر. سعداتكم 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 سعداتكم، هنيئا لكم. وسلم على داك مول جلال، الله يسهل امرك. سلم عليه بزاف. انت الله يخليك ديما ان شاء الله مفتاح الخير. امين يا رب العالمين. هادشي كنطالبوا مفتاح الخير، مفتاح الخير ان شاء الله. وهذا هو الفقيه راه كيدعي معكم ويعاود. كندعيو معاهم الحمد لله. هذا الفقيه من البجيريين، قريب الخميس، من غرس عليه، والامام البجيريين. امام البجيريين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. رزق. يلا الله يعاونكم ويوصلكم على خير. استودعكم الله الاخوان ديالنا كلكم. السلام عليكم اخت سميرة، لاباس مزيان بخير هانيه، الصحة لاباس. المهم المعاش والمقصر راه هو بلغوا بيت الله، راه جاونا السيد، ها هو حنا هنايا جماعة، هي مجموعة. الفقيه ها هو معنا، او بيعطيكم دعوه الخير. السلام عليكم فقيه. بسم الله. ها هو نعم سيدي، هاد الناس اللي ساهموا في هذا الشيء، اخت سميرة لقناه الا للخير هي اللي صيفطت لنا هذا، والمحسن ديالها فينا الدعوة ديال الناس المحسنين. الله يجازيك بخير. اللهم يا ربي اجعل هذا العمل في الصحيفة ديال الوالدين ديال سميرة والحاج العواد والناس اللي ساهموا كاملين. اللهم يا رب اغفر لهم وارحمهم. اللهم امين. وعافهم واعف عنهم. اللهم امين. واكرم نزلهم. اللهم امين. اللهم يا رب وسع مدخلهم. اللهم امين. اللهم يا رب اغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم امين. ونقهم من الذنوب والخطايا. اللهم امين. كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم امين. اللهم يا رب أبدلهم دارا خيرا من دارهم. اللهم امين. واهلا خيرا من اهلهم. اللهم امين. اللهم يا رب ان كانوا محسنين فزد احسانهم. اللهم امين. وان كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم امين. اللهم يا رب لا تحرمنا اجرهم. اللهم امين. ولا تفتنا بعدهم. اللهم امين. واغفر لنا ولهم يا رب العالمين. يا هذا الناس اللي ساهموا اللهم يا رب يشيهم على طاعة الله يا وسنة رسول الله. يا رب. اللهم يا رب اجعل العمل ديالهم لله. اللهم امين. اللهم يا رب اجعل عملهم متقبلا. الاولاد ديالهم اللهم يا رب انبتوا نباتا حسنا. اللهم يا رب انبتوا نباتا حسنا. اللهم يا رب خاويهم وتاويهم. اللهم يا رب الف فيما بينهم. اللهم امين. اللهم يا رب الف فيما بينهم. اللهم امين. اللهم يا رب اجعل بينهم موده ورحمة. اللهم. اللهم آمين. الأخت سميرة والحاج وعمي الحاج عواد، اللهم يا ربي شيهم على طاعة الله اللهم آمين. وسنة رسول الله. اللهم آمين. اللهم يا ربي زدهم نورا على نور. اللهم آمين. اللهم يا ربي قوي عليهم الخيرات. اللهم آمين. اللهم يا ربي قوي عليهم الخيرات. اللهم آمين. اللهم يا ربي شيهم على طاعة الله اللهم امين. وسنة رسول الله. اللهم آمين. أولاد ديالهم، اللهم يا ربي أنبتهم نباتا حسنا. يا ربي. اللهم يا ربي أنبتهم نباتا حسنا. اللهم آمين. اللهم يا ربي خاوهم وتاويهم. اللهم آمين. اللهم يا ربي ألف فيما بينهم. اللهم امين. اللهم يا رب اجعل بينهم مودة ورحمة. اللهم آمين. اللهم يا رب اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله والحمد الحمد لله رب العالمين. جزاك الله.